أنت مين؟ ذكر أو أنثى؟ إيش اللي يأكد لي إني بنت؟ إيش اللي يأكد لي إني مو ولد وإني أحتاج علاج عشان أرجع للي المفترض كنت أكون عليه؟ هل الإحساس يحدد ماهيتك ولا البيئة والحقيقة الواقعية الملموسة هي اللي تحدد؟ هاي، هلو، بونسواغ، مساء الخير وليلة سعيدة للجميع. معكم جواهر أحمد وحاليا قاعد تستمع لبودكاست سيرترالين. أتمنى تكون بخير الآن، قبل، وبعد كذا وفي كل أيامك وأوقاتك. سؤالي اليوم لك هو: مين أنت؟ Who are you؟ أو بالأصح What are you؟ إيش أنت؟ أنت إيش؟ سؤال تافه صح؟ أنا إنسان أو إنسانة؟ Well no، بات اليوم الموضوع أكبر وحتى أكثر بكثير من كونك مجرد إنسان أو إنسانة. صار في تدرجات للأجناس فيما بينهما. الناس اليوم تحس بإنها ذكر أو أنثى حتى لو كانت العكس، وناس تحس إنها لا ذكر ولا أنثى أو كلاهما وهكذا. well بداية، إحساس الواحد بأي شعور في ظني ما لأحد الحق بالتشكيك فيه. إذا كنت حزين أو فرحان أو متردد أو واثق أو خايف أو حتى تحب شخص أو تكرهه أو مو مرتاح له، فما لأحد الحق يشكك بشعورك، ولك كل الحق في إنك تعيش وتتصرف وفقا له، صح؟ أوكي، بس لهنا وبس. بناء على كلام من هذا القبيل انتشر من فترة وكل يوم قاعد يزيد مفهوم آخر، هو: طالما أنا حاس كذا فمين أنت عشان تتدخل وتقول إني مو كذا؟ الموضوع صار أكبر بكثير من كونك حزين أو خايف أو متوتر. الموضوع صار له علاقة بهويتك كإنسان. أنت مين؟ ذكر أو أنثى؟ أو maybe حيوان، ومن أي فصيلة؟ أو يمكن أنت نبات أو شبح وكل يوم تطلع بأحاسيس غريبة. اللوم يقع في رأيي على الأشخاص اللي يعطوا الفرصة لأي إحساس أو خاطر غبي وعشوائي يخطر على بالهم إنه يعيش ويعطوه حقه. اليوم خاصة في الغرب، إذا حسيت إنك maybe فار، ممكن تتعامل على إنك فار لأنه هذا إحساسك، وما لأحد الحق إنه يشكك فيه أو ما يعاملك على أساسه أو يناديك بهذا المسمى فار، مستر فار. النظرية والمفهوم قائمة بناء على إنه هويتنا من المفترض إنها ما تتحدد عند الولادة، وإننا نكون عند ولادتنا محايدين جنسيا، لا ذكر ولا أنثى، ومن المفترض إننا نقرر لأي جندر ننتمي. أعضاءنا اليوم باتت ما تحدد جنسنا، إنما هي مجرد سجن إحنا محبوسين فيه، والمفترض نصحح هذا الخطأ الإلهي بالعمليات عشان نرجع لهويتنا الحقيقية. هذه الحلقة ما رح أحذر إنه الأشخاص الأصغر سناً إنه ما يتابعوها وإنها just over 18 or something، لأنه صار الكل على ولوج كامل بالإنترنت يشوفوا ويسمعوا هذا الكلام، حتى اللي ما نتمناهم يسمعوه، فلازم يسمعوا كمان لأي حال مسرية قاعد ينحدر العالم، ويوعوا لو شوية بإنه هذا اللي قاعدين يشوفوه على إنه عادي في الغرب فهو محرم وكبيرة وغلط في حق نفسك وحق الإنسانية جمعاء إنك تسويه. في الفيلم الوثائقي What is a Woman؟ ما هي المرأة؟ يتكلم مات والش عن هذا الموضوع أكثر مع أشخاص حاسين بأنهم imprisoned، إنهم سجناء مع متحولين جنسيا، ويسألهم سؤال بسيط إنه What is a woman؟ إيش هي المرأة؟ إذا كنت كرجل مثلا حاس إنك محبوس في جسد رجل، لكن كل مشاعرك وأحاسيسك تقولك إنه أنت امرأة، فإيش اللي تقولك هو أحاسيسك بالتحديد إنه what is a woman؟ كيف من المفترض تكون المرأة؟ إيش اللي تمليه عليك هذه الأحاسيس؟ رجل بلحية وأكتاف وفخذ مشدودة يقولك أنا حاس إني a woman trapped in a man's body، أنا أنثى محاصرة في جسد رجل، أو العكس. طبعا قلة في مجتمعنا أتبنوا هذه الفكرة، وأحس إني مرة متخوفة
من احتمالية انتشارها وتفشيها بيننا، لأنها يوم بعد يوم قاعدة تتطور، والإنترنت جعل هذه الفكرة جدا مألوفة علينا. ما وقف الموضوع عند إحساس واحد إنه ولد محاصر في جسد بنت أو بنت محاصرة بجسد ولد. نو، كل يوم ممكن تصحى من النوم بهوية مختلفة. أمس وقبل أمس كنت ولد obviously، لكن اليوم أنت بنت، لأنه إحساسك يقولك إنك كيوت، إنك تبغى تلبس فستان، تبغى تسوي أظافرك. وبكرة تقدر تختار إنك تكون بنت كمان، وبعده تقدر تكون هم كلهم. صار في شي يسمى بالpronouns preferences، أو الضمير المفضل اللي أحب الناس تناديني فيه. إنه أنا كبنت أفضل تناديني بإني أنت، أو ولد يحب ينادوه بشي بإنه بنت، والعكس، أو بهم كأنه عدة أشخاص. في المرة الأولى اللي بدأت أسمع فيها هذا الضمير، خاصة they أو them اللي هم، لما كان أحد يجي يعرف عن نفسه في أحد البرامج، فالشي التلقائي اللي خطر على بالي إنه like منفصم، like split the movie. لكن لا، اللي اكتشفته إنه هذا ضميره المفضل. ضميرك المفضل إنك تكون منفصم. what the heck. أخذ الموضوع معايا وقت لحتى ما استوعبت إنه ما في إجابة ثانية غير إنه هذه الفئة so sick بشكل أو بآخر، وعشرات العشرات من الأشخاص المرضى على الإنترنت اللي يفرضوا عليك إنك تناديهم بهذه المسميات. إحنا اليوم في عصر التكنولوجيا، أغلب صداقاتنا صارت عبارة عن علاقات عشوائية من مختلف أنحاء العالم بمختلف اللغات والثقافات. فصار الواحد بسهولة ممكن يعرف عن ثقافة جديدة وموجة جديدة ويتأثر فيها. صاير فعلا في هويات جنسية مختلفة، والواحد صار يقدر يقرر إنه إيش بيكون، إيش هي هويته، كأنها فاكهته المفضلة أو لونه المفضل. اليوم أحب ألبس يلو، بس بكرة بلو، وبعدها بلاك، وهكذا. لو تكلمت مع هذول الأشخاص بالمنطق وحاولت تتفهم مشاعرهم، رح يقنعوك بإنه أنا أختار اللي أبغى أكونه، وما لأحد رأي في أنا إيش وإيش اللي المفترض أكونه أو أسويه أو ألبسه أو أحبه. تتفق معاه إنه رايت، صح كلامك 100% سليم، لكن لهنا وبس. الموضوع ما المفترض يتطور للجندر والهوية. أنت ما تقدر تتحدى المنطق كذا وببساطة وتقرر شيء أنت ما أنت عليه. الأسود ما ممكن يصير أبيض، والأبيض ما ممكن يصير أسود. أتفهمك ومصدقتك أنت وأحاسيسك إنك اليوم حاس بمشاعر أنثوية، حاس بإنه هرمون الأستروجين عندك عالي، لكن ما يعني إنك تعطيه مجال. ما يعني إنك أنثى محاصرة، ولا يعني بإنك غلطة إلهية. لو جيت وقلت لك إنه I'm a little wolf، أنا ثعلب صغير لكني بالغلط ولدت في جسم إنسان، أي منطق هذا؟ أنا إنسان، اللي أولد عليه هي حقيقتي. لو جيت وقلت لك إنه أنا اليوم غنية، هذا إحساسي، وأنا شخص فقير، أو حسابي البنكي ما في غير هذا الكم من القروش اللي المفترض إنه يغطي كل مصاريفي من كل النواحي للشهرين أو الستة شهور الجاية. لكن لأني أحس إني غنية اليوم، فرح أصرفها على بديكير ومانيكير أو تسريحة لمناسبة مو موجودة أساساً، أو لتيشيرت مرسوم على هامشه اسم ماركة محددة. أي منطق؟ هل في منطق يقولك إنك تقدر تصحى من النوم بهوية ثانية، بواقع ثاني، بحقيقة ثانية؟ لو صحينا في نص الحلم، كيف نقدر نميز إننا في حلم أو واقع؟ بنقرص أنفسنا نشوف إذا بنحس بالألم أو لا. الألم تأكيد إنك عايش في الواقع، صح؟ في ظني هذا تماماً اللي ينطبق على الأشخاص اللي صاروا يتبنوا هذه الفكرة، إنه الرفاهية اليوم اللي نعيش فيها والانفتاح اللي صاير يحسس الواحد إنك تقدر تكون أي شيء. تقدر تكون فار أو حجرة أو بطيخة أو خس، لدرجة حتى هويتك تقدر تتغير من أنت لأنتي، ومن بدر لبدرية. صايرين نعيش في واحدة من أحلام العصر بدون مكيف أو مروحة. ما وصلنا دليل إرشادات كيف نصحى من هذا الحلم أو هذا الكابوس إذا صح التعبير.
إنه ليش ما كنا نشوف هذا الشيء مئات السنين من قبل، وكيف إنه اليوم صار هذا المفهوم منتشر للغاية، مجرد إحساس البعض، صار واضح إنه مو مجرد إحساس وبشر محاصرة في أجساد أخرى، بل برمجة قاعدة تفرض علينا وعليهم طالما نستخدم الإنترنت. اطلاعًا على المحتوى الأجنبي أكثر بكثير تقريبًا من اطلاعًا على المحتوى العربي، فإحنا بكثرة نشوف هذا النوع من الأشخاص. البعض مع الأسف قاعد يتشبه ويقلد ويتبنى أفكارهم عن إنك تقدر تختار إذا بتكون بنت أو ولد. ما رح نتطرق للعمليات الجراحية والترانس جندر، لكن كإحساس ومفهوم صار عادي إنك تحس إنك بنت اليوم أو ولد أو فار أو ثعلب أو بطيخة. هل لا زال هذا المفهوم غريب عليك؟ جديد؟ إذا كان جديد وغريب فأنت لازم تحمي نفسك. أنت جوهرة نادرة المفترض ما تتلوث بهذه الأفكار. إنه في ناس فعلا شباب ومراهقين قاعدين يكثروا يوم بعد يوم يتخلوا عن هويتهم الحقيقية ويصدقوا إنهم ما عادوا هم، إنه هو بنت لكن من وقت ما ولدت كانت محبوسة في جسد هذا الرجل اللي ما اختارت إنها تولد فيه. كثيرين يكرهوا فكرة إنه ما كان لهم يد، ما اختاروا بأنفسهم أساميهم وأخوانهم وبيئاتهم وهوياتهم. في أشياء كثيرة في الحياة نولد ونتفاجأ إنها الحقيقة، إنها مو خيارنا وما لنا الخيار ولا الحق إننا نغيرها، لأننا برفضنا لها وتغييرنا لها مو قاعدين نقبل بالقالب أو الجسد أو خيار الله لنا، قاعدين نرفض الله وقاعدين نسخط عليه. تولد في عائلة ما اخترتها، لا أمك ولا أبوك ولا أجدادك كانوا اختيارك، والأسوأ ما اخترت تكون الابن الأكبر المسؤول أو الأوسط المهمل. هل هذا يعني إنه أقدر اليوم أطلع وأقول إنه أنا ما أعترف بهذه الهوية، ما أعترف بهذه العائلة، ما أنتمي لهم، لأني أحس مثلا إني بنت الوزير ومن المفترض الوزير يقبلني كبنته لأنه هذا إحساسي؟ لو حسيت إنه عمري مو في العشرينات إنما أصغر ب10 أو 20 سنة، هل بيكون في أي معنى لسن التقاعد والعمل لمن هم تحت السن القانوني؟ وقوانين كثيرة صارت تضيع بين عالم الأحاسيس هذا. أي أحاسيس؟ هو يا إما نهمش الأحاسيس يا يصير حتى الغير منطقية منها معنى وفرق. لأي درجة الأحاسيس مهمة؟ يا الإحساس maybe أهم شي، هو اللي يخليك أحيانا تختار طريق عن طريق، هو اللي يخليك تقدم شي أو ترفض تعطيه، هو اللي يخليك إنسان، لكنه ما يتعلق بهويتك. هويتك قاعدة وقالب ومن ثم أحاسيسك، تماما كالمشروب اللي يصب في هذا القالب. من المستحيل إنه في قالب كيك بتصب فيه عصير، أو إنه ربنا تعالى اسمه بيغلط ويحط روح بجسد خاطئ. كلنا ولدنا في الأجساد الصحيحة في البيئات الصحيحة لحكمة نجهلها، وجهلنا هذا قاعد يخلينا نحارب هذا الواقع، نرفض هذه القوالب سواء كانت هوية أو مركز أو بيئة أو عائلة. متى صارت الذكورة والأنوثة قرار؟ من ولادة أي طفل نقدر نميز إنه ذكر أو أنثى، تماما زي ما نقدر نفرق بين البطاطس والجزر. لكن الصادم إنه عالم النفس والأستاذ في جامعة هوبكنز جون ماني يقول بإنه الأطفال يولدوا محايدي الجنس، وبعدها تحدد البيئة إذا كان ذكر أو أنثى. لو قرر هذا الطفل في هذا العمر الصغير تحت ال5 سنوات إنه بنت أو ولد من منطلق طفولي بريء، لأنه مو عارف إيش هو تعريف البنت أو الولد، بعد عمر طويل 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 مات ووجدنا عظامه، هل رح نكتشف إذا كانت هذه الجثة لامرأة أو شاب؟ أو رح نكتشف إنها عظمة محايدة، لأنه الشخص هذا وأحاسيسه ماتوا وما قالوا لنا لأي جنس كان ينتمي. الجنس شيء موجود بالDNA. الأحاسيس اللي البعض يحسوها من الداخل مو معناتهم أنثى أو ذكر، بل معناته كانت بعض الجينات أقوى من جينات، وهذا الشيء يتعالج عشان تتماشى مع المفترض، واللي يحدد جسمك مو إحساسك. لو دخلنا في تعريف المرأة عن عدد الكروموسومات
فما في أي فرصة of course تطالع في الشخص وتحدد عدد كروموسوماته، أو إنه يصحى الصباح ويلاقي أحد كروموسوماته ناقصة أو زايدة فيقرر إنه يتحول على أساسها، أو يكون أنثى اليوم أو ذكر على أساسها. أكيد لا. فلو رجعنا وسألنا إنه what is a woman؟ ما هي المرأة؟ هل المرأة هو تعريف لكل ما يعرف عن نفسه بإنه مرأة؟ بالتالي لو قلت إني اليوم رجل، فهل بتصدقني؟ وسويت فيديو بهذا الخصوص قبل بقناتي على اليوتيوب، اعترفت فيه إني رجل. ليش، كيف، ومين، ومتى؟ القصيدة رح تضل في بطن الشاعر، لكن الأهم إنه إيش اللي يخليك تصدق إنه اللي قدامك امرأة أو رجل؟ من هنا يرجع السؤال يطرح نفسه: What is a woman؟ إذا ما كانت جسد، لأنه مستحيل كل يوم تصحى بجسد مختلف. I mean, it's impossible to wake up and have a vagina and the next day you have a penis out of nowhere. ما رح تصحى كل يوم بأعضاء كاملة مختلفة. I'm so sorry على الشفافية. فبناء على هذه الفاكت معناته المرأة إحساس. اليوم أنا حساس، رقيق، مشاعري مرهفة، وهكذا. أوكي، بس مين قال إنه هذه المشاعر كانت حكر على المرأة من الأساس؟ الرجال والنساء على حد سواء يمتلكوا هذا الخليط من المشاعر. يمكن السبب أحيانا في إننا suppressing، نقمع الكثير من مشاعرنا، هو بسبب النظرة المجتمعية، لدرجة إنها يمكن رجعت وانفجرت in a sexual way. هذه الحقائق البديهية اللي نستوعبها بسهولة صعبة تشرحها عند الغرب. من الغباء إنه هذا الموضوع صاير قضية عالمية يتم مناقشتها، ومن الغباء أكثر إنه البعض في عالمنا اليوم ومجتمعنا العربي والمسلم ننساق خلفها، لأنه كونك ذكر أو امرأة هو مو اختيار، هي حقيقة علمية. هل ممكن بكرة نشوف أطفال يولدوا وما يتم تحديدهم لا كذكر ولا كأنثى، وتترك الخانة فارغة ألين يكبر ويختار إيش يبغى يكون؟ لو شاءت الأقدار وعشت في أمريكا على سبيل المثال، إيش بيكون مصير طفلك اللي لا هو ذكر ولا هو أنثى، بغض النظر عن اللي شايفه قدامك؟ كيف وصلنا لهنا، لهذه النقطة اللي الواحد ما صار عارف إيش جنسه؟ في وقت ما من إثارة هذا الموضوع للسوشيال ميديا بدأت أنا شخصيا أشكك بهويتي، إني maybe أنا مو فيميل لكن ميل، مو جواهر لكن جوهر، أو فيصل، أو مشعل. ما كان اختيار اسمي بعد ما أتحول هو الصعب، لكن كل شيء ثاني. I think ماما كانت أكبر ضحايا هذا التفكير الكارثي. إنه ماما، أنا ليش ما أحب ألبس الفساتين زي البنات؟ أو ليش أحب شعري قصير؟ ماما ليش ما أهتم كثير بأظافري وبالهيلز زي باقي البنات؟ وماما وماما، واستمرت هذه الدوامة إنه ميبي أنا ولد، أو يمكن راح أتحول قريبا لولد. كان في ظني إنه عملية التحول ربانية تصير في وقت ما ربنا يختاره، تماما زي مرحلة البلوغ الطبيعية، إنه تتحول من بنت لولد أو العكس. وأظن هذا التفكير كان بسبب حالة أو حالتين من مليون حالة صدف وسمعت عنها وقت ما كان الحديث عن هذا الموضوع قليل. كنت راح أستسلم لهذه الحقيقة إنه أمر حاصل ولا مفر منه. وكبرت واستوعبت إنه أنا أنثى كاملة، لكن شخصيتي ما هي نسخ لصق من هيفاء وهبي أو حليمة بولند أو أجمل وأكيت بنت على وجه الكرة الأرضية. واختلافي البسيط هذا ما يعني إنه أنا ولد، أو إني محاصرة في جسدي. وإنت كمان، أو إنتي كمان بنت لكن بشخصية مختلفة. حالة سمعت عنها في برنامج سببت لي عقدة الفترة من ناحية هويتي، فما بالك اليوم وإحنا ما نترك جوالاتنا وأجهزتنا ونتابع آلاف المقاطع عن أشخاص يوصفوا أنفسهم بهوية ما هم عليها. صار الموضوع عادي، بل أكثر من عادي. صار الكل قادر إنه في أي لحظة يشكك بهويته، لأن الكل صار متشكك. إيش اللي أكد لي إني بنت؟
الإشي اللي يأكد لي إني مو ولد وإني أحتاج علاج عشان أرجع للي المفترض كنت أكون عليه، ولكن ربنا سهى ونسي وحطني في القالب الغلط. الله لا يسهو ولا ينسى ولا يغفل، ما حط فينا في الجسد الغلط ولا البيئة الغلط ولا العائلة الغلط. التحسين أمر ضروري عشان نعيش ونتحسن ونتطور ونغير واقعنا الواقع أفضل، لكن هذا ما يعني إننا نقرر بدلاً عن الله كل حياتنا. ما لازم هذا الموضوع أو الفكر يصير عادي بوقت. مو عادي إنه أحد يحس غير عن اللي هو عليه، مو عادي إنك تتقبل الموضوع، مو عادي حتى لو صار شائع ومنتشر. إذا كان إحساسك يحدد هويتك فما كان له داعي كل هذا التعب لأجل إثبات أي شيء. أنا أحس إني كاتبة، ما له داعي إني أكتب أو أثبت لأحد أو أوريه كتبي ومقالاتي، لأني أحس إني كاتبة. أحس إني رسامة، ما له أي داعي إني أرسم أي شيء أو أي لوحة أو حتى إني أتعلم أرسم أو أجرب أرسم عشان أثبت لنفسي قبل أي أحد إذا أنا رسامة أو لا. وبالتالي ما له أي داعي إني أدرس وأحصل على شهادة في أي مجال، لأني أحس إني متعلمة وعندي شهادة، بل أحس إني عالمة، أحس إني وندر وومن، أحس إني سبايدر مان. لكن هذا كله مو حقيقي. في وقت لازم نبدأ نقرص أنفسنا، نتألم، نستوعب الفرق بين الحقيقي والخيال. في فرق بين التحسين والوصول للنسخة اللي نتمناها من أنفسنا، وفرق بين إنك ما عاد تصير نفسك، تصير شخص ثاني، كائن آخر. لو جينا نقارن هذه الأحاسيس بأحاسيس زي إنك تحس فجأة إنك مو إنسان، وفي أشخاص فعلا يحسوا إنهم ثعلب أو كنغر أو أي حيوان ثاني، فهل هذا حقيقي؟ هل إحساسهم بإنهم حيوان بيخليهم حيوانات؟ maybe، لأنه الفرق بيننا وبين الحيوانات العقل، وهم غالبا فقدوا عقولهم. لكن إنك تحس إنك أفعى مثلا، فهذا يعني إنك من المفترض ما تمشي. الأفعى ما تمشي ولازم ما تتكلم بلغتنا، لأنه الأفعى ما تتكلم، لغتها فحيح. لازم يكون عندك قدرة دفاعية زي إنك تطلق سم. أنت مو أفعى إذا ما كانت عندك أساسيات تركيب الأفعى، مهما كان إحساسك قوي بإنك أفعى وحاس بانتماء لهم وتحس بإنهم أقرب لك من البشر، لكنه مجرد إحساس. أنت مو أفعى، أنت مو أنثى. إيش هي الأنثى؟ إيش هي المرأة؟ لما البعض يقول لك إني حاس إني أنثى، ولدت في جسد ذكر، وحاليا قررت أتخلص من هذا القالب اللي ما لي يد فيه. هل الإحساس يحدد ماهيتك، ولا البيئة والحقيقة الواقعية الملموسة هي اللي تحدد؟ أحيانا وأنا أرتب الخضروات أكتشف بعض الخضروات لها أشكال غريبة، زي بطاطس طويلة كأنها كانت تبغى تكون جزر، أو جزرة بيضاوية كانت بتكون مانجا، أو طماطم طويلة كأنها بتكون خيار. هل أي من هذه الخضروات لأنه شكلها جدا قريب من الفاكهة أو الخضار الثانية معناته ما عادت هي؟ لا. لو نزعنا عنها هذا اللباس أو هذه القشرة الخارجية وقطعناها بيكون جلي إيش هي حقيقتها. لو ذقناها بنميز على طول هي إيش. المضحك إنه هذا السؤال لو طرح زمان كانوا راح يحطوك في مستشفى مجانين فورا، مجنون مو عارف يميز بين الخيار والطماطم، أو المرء أو الرجل. بينما اليوم أو من حوالي 10 سنوات ماضية صار الجدل كبير، والكل يتغير ويتحول ويختار إنه أنا حاس كذا وقلبي دليلي. لا، دليلك هي حقيقتك، هو هذا القالب اللي ولدت فيه. المشكلة إنه هذه الأفكار صارت منتشرة بشدة لدرجة إنه صرنا نشوفها عادي ونتقبلها، إنه أوكي مو أنا اللي راح أسوي كذا، لكن عادي كفكرة صارت متقبلة موجودة. اليوم استقبلناها، وبكرة يمكن تدخل لبيوتنا، وبعدها أطفالنا يتبنوا هذه الآراء. من وقت ما كبرنا وبدأنا نعرف إننا بنات أو أولاد كانوا يوجهونا نحو الألعاب اللي لازم نلعبها، والملابس اللي من المفترض أو من غير المفترض إننا نلبسها. نتعلم
كيف نكون ذكر أو أنثى بناء على الهوية اللي ولدنا عليها، مو الشعور اللي حاسين فيه. وهذا اللي قاعدين نربي أطفالنا عليه، إنه لو كان طفلي حاب يلبس فستان باربي مثلا، فهل من الأفضل يلبسه؟ لا، لأني كأب أو أم أعرف هويته أكثر مما يعرفها هو. لو كان عندك بطاطس شكلها جزر، فهل رح تاكلها بدون طبخ على إنها جزر؟ ورح تاخد منها فوائد الجزر لأنها تظن إنها جزر. The same thing applies here. لو سألت هذا السؤال البسيط: What is a woman؟ المرأة لازم تكون حلوة، مرتبة، رقيقة وحنونة. لكن هل هذا يعني إنه لو كنت مو رقيقة معناته أنا مو أنثى؟ لو كنت مو حلوة يعني أنا مو مرأة؟ مع كل هذه الأسئلة يرجع الواحد يسأل نفسه: كيف أتأكد إني مرأة أو رجل؟ كيف أتأكد إني أنثى أو ذكر؟ ما فكرت فيها كثير، لكن يمكن أنا ولد، شعري قصير، ألبس ملابس من قسم الرجال. هل هذا يعني إني مو مرأة؟ على الرغم من إنه كروموسوماتي هي إكس إكس. هل من المفترض إنه يتم تصنيفي كولد لمجرد إني ما أتوافق مع اللي يعتقده المجتمع عن المرأة النموذجية؟ صارت الثقافة هذه منتشرة بشكل مو طبيعي، في اللي يقولك إنه بمجرد ما تحس بإنك مو في الجسد الصحيح فأنت فعلا مو في الجسد الصحيح. إذا ما حبيت صوتك فهذه دلالة على إنه مو لك، ولأنه أنت شيء مختلف ما يمثل هذا الصوت. لكن ترى جدا طبيعي إنك ما تكون مرتاح مع جسمك لفترة من فترات حياتك أو بعض من أعضائك، يمكن طول عمرك. شعور إنك مو مرتاح يعني لازم تشتغل على التقبل والرضا، مو على فكرة التحول وإنك محاصر أو تشتغل على تغيير هويتك. إيش يعني إذا ما حبيت صوتك في التسجيل؟ هل يعني إنك تعاني من اضطراب هوية جنسية ولازم تشوف طبيب؟ الشيء اللي مهم تستوعبه إنه من الطبيعي جدا إنه أي طفل في مرحلة نمو يمكن طبيعي يحب يجرب ألعاب بنات ويلبس ملابس بنات، يقلد أسلوب البنات، خصوصا لو كان عايش بين بنات، والعكس صحيح. لكن مع الوقت رح ينمى إدراكه الذاتي كبنت أو ولد فطريا. هذه المحاكاة البريئة من المفترض ما نتدخل فيها. الموضوع تفاقم من إنك تحس إنك بنت أو ولد لإنك تحس إنك لك عرق مختلف، أنت أبيض لكن تحس إنك أسود، أو العكس. ثم أنت مستصح لكن تحس إنك شخص ولد بعاهة داخل جسد مستصح. المفترض يكون أعمى، المفترض يكون بلا أيادي أو أرجل. الموضوع تطور لدرجة إنه الشخص نشر إعلان يبحث فيه عن مربية لأنه يحس إنه طفل، أو يمكن طفل يطالب بحقوقه لأنه يحس إنه مو قاصر وإنه بالعكس رجل بالغ. الموضوع صار سايح على بعضه، الكل صار يتظاهر ويختلق ويتوهم لأنه أعطوا مجال لهذا الوهم، لكل هذه الخيارات وقبلوها. في أطفال يعرفوا أنفسهم اليوم على إنهم حيوانات، حيوانات، ويروحوا للمدرسة ويموءوا أو يسهلوا أو أيا يكن الحيوان اللي قرروا يكونوه، وما يحق لأساتذته إنهم يشككوا في كونهم حيوانات ولازم يتقبلوهم بصدر رحب. What the heck؟ لكن مين الضايع وسط كل هذه المعمعة؟ الناس اللي تحس فعلا باضطراب هوية، المرضى الحقيقيين، 1% اللي كانوا بس بحاجة لعلاج سلوكي معرفي، صاروا قادرين على أكثر من كذا، على تغيير جنسهم وعدم العودة. كلنا عندنا ميول، كلنا نحس أحيانا بأشياء يمكن ما تتوافق مع ظاهرنا وحقيقتنا البيولوجية، لكن هذا هو الامتحان والاختبار، إننا نحاول نتكيف، نحاول نجاهد أنفسنا عشان نتوافق مع الشريعة. مو الشريعة كلها تنضبط عشان تتوافق مع أحاسيسنا وميولنا وهوانا. فاستقر كما أمرت وليس كما تهوى. الميول ما عليها ذنب، لا نحاسب على أحاسيسنا، لكن نحاسب لما نعقد النية إننا نتماشى مع هذا الإحساس. نبدأ نغير نبرة صوتنا وطريقة لبسنا ويمكن أعضاءنا وخلقتنا كاملة. وفي النهاية
يبقى الذكر ذكر والأنثى أنثى مهما غيرنا من أشكالنا الخارجية. لو بعد كل هذا الكلام ما اقتنعت، فلازم تعرف إنه الترانس مو الحل. لو كان الحل، فليش أعلى نسب الانتحار في العالم هي بين المتحولين؟ لو سمعت كلام المتحولين اللي حسوا وخاضوا هذه الرحلة، رح تكتشف إنه أكبر ندم عمرهم هو اتخاذهم لهذا القرار، تماشيهم مع هذا الإحساس. علاجك فإنك تعيد الرغبة لمسارها المفترض، مو إنك تأكد هذه الرغبة. إحنا لا نملك أجسادنا، رح نحاسب على هذا الجسد، على مالنا وعمرنا، رح نسأل عن جسمنا في إيش أبليناه. لازم تكبت رغبتك، مو كل رغبة حسيت فيها يعني لازم تصير. ولا بعد كم سنة بيصير جدا عادي إنك تخرج الشارع تلاقي الناس عراية في الشارع، ناس يغتصبوا الثانيين في الشارع، ناس ينتحروا، يمكن أهلك وأصحابك، وهذا الشيء جدا عادي لأنه هذه رغبته. ليش تكبتها وتفرض عليه شيء هو محابه؟ بل يمكن يجرموك لو حاولت تساعد شخص بينتحر، لأنك كذا قاعد تأثر على رغبته. العالم قاعد يصير جدا مخيف، صار صعب إننا نحمي أنفسنا من هذه الأفكار. هل من المفترض إننا ما نخرج، ما نسافر، ما نستعمل حتى الإنترنت عشان نبقى بمعزل عن كل هذه الأفكار الخطيرة، خصوصا مع وجود أطفال ومراهقين في البيوت؟ Maybe. I don't know. What do you think؟ إيش هي أفكارك عن كل هذا الموضوع؟ لأنه هذه كانت حلقة اليوم، أتمنى تكون استمتعت فيها و thank you for listening. Bye.